التونسي راه احسن مطبخ في شمال افريقيا خوتي. هاو خوتي رانا في تونس العاصمة، يعني جوعنا وبعد ما حوسنا على مطعم يعني يكون متواضع يعني ناكلوا فيه في اطار يعني التجربة تاعنا للاكل، اكل الشوارع في تونس. جينا لعند هذا مشاوي المدينة، وخوتي طلبنا واحد سكالوب، وصاحبي طلب واحد كبده مع ستاك تاع ال dinde. وهنا يا خوتي راه يحضرنا في الساندويتش اللي طلبنا، حطلنا شوية هريسه وحميص، وبعدها درنا شوية زيت، ثم حطلنا الكبده والسكالوب اللي طلبنا خوتي. هاو خوتي الساندويتش تاعنا بعد ما وجد، فيه سكالوب وفيه هريسه وفيه شوية حميص خوتي، جربوه مع بعض بسم الله. والله خوتي احسن ساندويتش سكالوب ممكن تاكلوا في تونس خوتي، وانا انصحكم انكم تجيو لعند مشاوي المدينة، راه يعني يقدم les sandwichs ما شاء الله، والتوانسه معروفين بالطياب، يعني راه المطبخ التونسي راه احسن مطبخ في شمال افريقيا خوتي. هاو خوتي بعد ما كلينا les sandwichs تاعنا الاولين، والله كانوا بنان بزاف صراحة. زيدنا عاودنا طلبنا زوج ساندويتش واحد اخرين من عند خونا مشاوي المدينة، والله عنده اكل يعني ولا اروع، يعني في حياتك ما تاكلش يعني ساندويتشات بنان كيما les sandwichs اللي عنده خوتي. ومرحبا بك. هاو خوتي ال sandwich ال deuxième راح نجربو، هاو كيف كيف فيه سكالوب وفيه هريسه وفيه حميص، وباينه خوتي راح يكون بنين كيما الاول. بسم الله. وبعد ما كملنا الاكل خوتي حان دور دفع الفاتورة طبعا، واللي كلفتنا 20 دينار تونسية عند مشاوي المدينة.